Faites la science, on va voir ce qu'on entend par les ressources et les emplois. Chaque opération réalisée au sein d'une entreprise doit être enregistrée dans au moins 2 comptes. شنو كتقول لنا هاد la phrase هادي؟ أي opération réalisée au sein de l'entreprise، يعني أي عملية دارتها l'entreprise، ملي كيجي الكونطابل يدير لها l'enregistrement خصو au moins يستعمل جوج ديال لي كونت في chaque opération. au moins جوج لي كونت، يعني يقدر يكونوا جوج، يقدروا يكونوا كتر، ولكن au moins خص يكونوا جوج. L'un joue le rôle d'une ressource et l'autre joue le rôle d'un emploi. واحد من هاد لي كونت غادي يلعب لنا الدور ديال ان ressource، مصدر ديال الفلوس، و لو كونت الثاني غادي يلعب لنا الدور ديال l'emploi، يعني فين استعملنا هاد الفلوس. On peut distinguer la ressource par la réponse à la question suivante. يعني la réponse ديال هاد la question هادي غادي تمكننا نتعرفوا على la ressource. و la question شنو هي؟ d'où vient la monnaie، يعني البلاصه ولا لو كونت اللي كنجيبو منو الفلوس هو اللي كيمثل لنا la ressource. On peut distinguer l'emploi par la réponse à la question suivante. Où l'entreprise utilise cette monnaie؟ يعني l'entreprise إلا عرفنا فين لو كونت اللي l'entreprise استعملت فيه هاد الفلوس كنكونوا عرفنا شنو هو لو كونت اللي كيلعب لنا الدور ديال l'emploi. يعني باش نميزو ما بين لا ressource et l'emploi خصنا نجاوبو على هاد لي دو كيسيون هادو. لا كيسيون الاولى الجواب ديالها هو لو كونت اللي كيلعب لنا الدور ديال لا ressource، والجواب ديال لا كيسيون الثاني هو لو كونت اللي كيلعب لنا الدور ديال l'emploi. الو باش نديرو هادشي كامل، هاد لا تيوري اون ابليكاسيون، ونفهمو مزيان شنو قصنا بهادشي، غادي نديرو ان بتي اكزامبل. L'exemple: au cours du mois janvier, l'entreprise Madani a réalisé les opérations suivantes. L'entreprise Madani fait le mois 1 هذا دارت un ensemble ديال les opérations. Le 1 دارت achat de marchandises en espèces 10 000 dirhams. Le 3-1 vente de produits finis à crédit 15 000 dirhams. Le 5-1 retiré de la banque pour alimenter la caisse 12 000 dirhams. Le 10-1 réglé par chèque bancaire une dette fournisseur 20 000 dirhams. Le 15-1 achat de marchandises 50 000 dirhams. La moitié réglée par chèque et la moitié à crédit. Le 25, le 1 apport d'un montant de 100 000 déposé à la banque. Alors le travail à faire: enregistrer les opérations en termes ressources et emploi. يعني غادي ناخدو واحد لو طابلو بحال هكا، غادي يكونوا فيه 4 ديال لي كولون. لا كولون الاولى كتمثل لنا لي ressources، ولا كولون اللي قدامها لي مونطون ديال هاد لي ressources، وكاينه لا كولون ديال لي زومبلوا قدامها لي مونطون ديال هاد لي زومبلوا هاد. الوغ شاك اوبيراسيون خصنا نخرجوا منها واحد لو كونط ressources وواحد لو كونط emploi، يعني او موان جوج ديال لي كونط، يقدروا يكونوا اكثر. الوغ نبداو بلوبيراسيون الاولى: achat de marchandises en espèces le montant 10 000 dirhams. الوغ لا كيسيون اللي خصنا نطرحوها في الاول: d'où vient la monnaie، يعني باش نعرفوا شنو غادي نحطو هنايا في جهه لي ressources خصنا نعرفوا d'où vient la monnaie في هاد لوبيراسيون ديال achat de marchandises en espèces. الوغ حنا شرينا المارشانديز en espèces يعني فلوس، ومنين كيجيو هاد الفلوس هادو كيجيو من لو كونط كاس. ملي كيكون en espèces كنعرفوا بلي خدمنا لو كونط كاس، ومنين كيكون مثلا فيرمون ولا بارشيك كنعرفوا استخدمنا لو كونط بون. اما دابا اون اسبيس خدمنا لا كاس، يعني جبنا الفلوس من لا كاس. لا كيسيون الثانيه هي او لونتربريز utilise cette monnaie، فاش خدمنا هاد الفلوس؟ خدمناهم شرينا بهم المارشانديز، يعني لومبلوا هنايا هو achat de marchandises. وهنا لو مونطون شحال خرجنا من لا كاس؟ خرجنا داكشي اللي خرجنا اون اسبيس هو 10000. الوغ خرجنا من لا كاس 10000، وشحال باش شرينا المارشانديز؟ لو ميم مونطون هو 10000. لوبيراسيون الثانيه هي vente de produits finis à crédit. الوغ لا كيسيون الاولى بحال ديما d'où vient la monnaie، يعني المصدر ديال الفلوس في هاد لوبيراسيون. ملي كتبيع شي برودوي هذاك البيع هو كيكون مصدر ديال الفلوس. الوغ في لي ressources غادي نديرو vente de produits finis. وشحال باش بعنا هاد لو برودوي فيني؟ لو مونطون ب
ب15000 بعناه ب15000 يعني غادي نحطو المونطون ديال 15000. الوغ قلنا هاد البيع هذا ما شديناش فلوسو وانما خليناه كريدي، يعني حنا بعنا برودوي فيني لو كليون ديالنا ولكن مازال ما خلصناش كريدي، يعني جبنا الفلوس من الفونت ولكن حنا مازال ما شديناش هاد الفلوس. في غادي نقدروا نقولوا استعملناهم، انما استعملناهم في لو كونت كليون. لو كونت كليون هو اللي كيمثل لنا داكشي اللي كنسالوه للكليون، لي كريونس كليون. حنا بعنا الفوند مارشون، حنا بعنا هاد لو برودوي هذا جبنا منه الفلوس ولكن مازال ما شديناهمش، باقيين كريدي. لومبلو هنايا هو لو كونت ديال الكليون اللي باقيين كنسالو له. شحال باقيين كنسالو له؟ لو ميم مونطون ديال لي فوند مارشانديز اللي هو 15000 باردون لو فوند برودوي فيني. Alors l'opération اللي من بعد retirer de la banque pour alimenter la caisse le montant ديال 12000. حنا خدينا من لا بنك، من لو كونت بنك ديالنا اللي عندنا، لو كونت ديال لونتربريز في لا بنك، خدات منه فلوس غوتيري دو لا بنك. علاش؟ باش تحطهم في لا كاس بور اليمونتي لا كاس. يعني منين جابت الفلوس هنايا، دو فيان لا موني هنايا جات من لا بنك، من لو كونت بانكير ديالها. شحال خدات من لو كونت بانكير ديالها؟ خدات 12000. فاش استعملاتهم حطاتهم في لا كاس، وبشحال حطات؟ لو ميم مونطون ديال 12000. alors l'opération اللي من بعد régler par chèque bancaire une dette fournisseur. alors هي خلصات دابا بواحد الشيك، واحد الكريدي كان كيسالو لها واحد الفورنيسور. منين جابت الفلوس؟ بما ان خلصات بالشيك يعني جابتهم لو كونت بانكير ديالها، يعني لا ريسورس هنايا لا بنك. شحال لو مونطون؟ هو لو ميم مونطون، هو 20000. لو مونطون 20000. ومنين هاد الفلوس هادو اللي جابت فين حطاتهم؟ خلصات بهم لو كونت فورنيسور، يعني حطاتهم في واحد الكريدي كان عندها من الفورنيسور ديالها، خلصات بهم الفورنيسور. الوغ منين جاو الفلوس من لا بنك فاش حطاتهم خلصات بهم الفورنيسور بلو ميم مونطون، يعني خرجات 20000 خلصت بها كامله، خلصت بها الفورنيسور. لوبيراسيون اللي من بعد achat ديال مارشانديز. alors achat de marchandises, le montant ديالها 50000, la moitié réglée par chèque ou la moitié l'autre à crédit. alors هنا l'entreprise شرات المارشانديز ب50000، النص خلصاتو بار شيك والنص à crédit. alors اللي باينه هنايا مزيان هي achat de marchandises ب 50000 وهي فاش استعملت الفلوس، يعني l'emploi باين هنايا achat de marchandises l'emploi. alors شحال باش شرات هاد المارشانديز؟ 50000. دابا منين جابت الفلوس باش شرات هاد المارشانديز؟ قالك جابت لا مواتي من لا بنك، بويسكو هي خلصات بالشيك يعني راها جابتهم من لو كونت بانكير ديالها، يعني النص راه جابتو من لا بنك كونت بانكير ديالها. الوغ لا بنك هنايا في لا ريسورس، ولكن شحال جابت منها؟ جابت منها غير النص. شحال هي لا مواتي ديال 50000؟ هي 25000. اوكي، ولا مواتي الاخرى منين جابتها؟ لا مواتي الاخرى بقات اكريدي، يعني المصدر هنايا هو الكريدي ديالها اللي باقي لها من جهه لو فورنيسور. يعني دوزيام امبلوا دوزيام ريسورس هنايا هو لو كونت فورنيسور، يعني هنايا بقى واحد لا مواتي وحده اخرى فورنيسور كيسالها لها، يعني واحد 25000 باقي لو فورنيسور كيسالها لها، و 25000 الاخرى جابتها من لا بنك باش شرات اون مارشانديز لو مونطون ديالها 50000. alors l'opération اللي من بعد عندنا apport d'un montant de 100000 déposé à la banque. alors ملي كنقولوا apport ديما à titre d'information كلمه apport كتعني لنا لو كابيتال. ملي كنقولوا apport يعني راه شي اكسيونير، واحد من الشركاء ديال لونتربريز جاب شي حاجه، يعني راه راس المال هذاك، ماشي كريدي وماشي حتى شي حاجه، هذاك راس المال. يعني اون فوا كنقولوا ابور غادي نعرفوا بلي لو كابيتال هو لا ريسورس ديالنا. الوغ
هاد لاكسيونير دار واحد لابور يعني زاد لنا واحد شويه ديال لو كابيتال وهذاك لو مونطون حطو في لا بنك. الوغ لا ريسورس هنايا هو لو كابيتال. شحال جاب من هاد لو كابيتال 100,000. منين جاب هاد الكابيتال هذا ولا هذا راس المال فين حطو؟ قلنا ديبوزي ا لا بنك، حطو في لو كونط بانكير ديال لونتربريز. يعني لومبلوا هنايا فين حطينا دوك الفلوس فاش استعملناهم في لو كونط بانكير ديالنا حطيناهم في لا بنك. و لو ميم مونطون اللي جبنا بالكابيتال حطيناه في لا بنك. الوغ غادي نديرو واحد لو توتال اللي خصو يبين لنا واحد الحاجه مهمه، ان هاد لي مونطون ديال لي ريسورس خصهم يكونوا فورسيمون ايغال لهاد لي مونطون هادو ديال لي زومبلوا. يعني منين جبنا الفلوس خصو يكون كيساوي فين حطينا الفلوس. الوغ نحسبوا واحد لو توتال هنايا، نحسبوا ان اوتر توتال اللي خصنا نلقاوهم كيتساواو. الوغ نخدموا كالكولاتريس. الوغ فوالا غادي نحسبوا لو توتال ديال لي ريسورس ديالنا. عندنا 10,000 بلس 15,000 بلس 12,000 بلس 20,000 بلس 25,000 بلس 25,000 بلس 100,000. لو توتال هنايا 207,000. نحطو لو توتال 207,000. ولو توتال نحسبو لو توتال ديال لي زومبلوا. عندنا 10,000 بلس 15,000 بلس 12,000 بلس 20,000 بلس 50,000 بلس 100,000. لو توتال هنايا 207,000. يعني انا خرج لي لو توتال ديال لي ريسورس ايغال فورسيمون لي توتال ديال لومبلوا. وهذا لوجيكمون يعني منين جبنا الفلوس خص يكون ايغال فين حطينا الفلوس. الوغ كنتمنى تكونوا فهمتوا شنو كنقصدوا بلي ريسورس لي زومبلوا. نيزيت با دو سابوني اي جيمي بارطاج لا فيديو.